تحية كليك نيوز، كنقول لها joyeux anniversaire. عملتوها مع راس العام يا العفارت، كملتوا العام، ربي يخليكم ويخليكم دائما منبر صادق اعلامي ان شاء الله يا ربي يوصل الكلمة الصحيحة والكلمة الحقيقية للجمهور ديالنا. تبارك الله على سي كليك نيوز وكليكيو كليك. Joyeux anniversaire كليك نيوز، بالصحة والسلامة والله يخليكم ديما زوينين. سيغ بالصحة والسلامة، قلنا كملتوا عام ياك، هاني شاكير حميد الزاهر، الأمور تحت السيطرة بخير وعلى خير، الله يكمل عليكم. عيد ميلاد سعيد. عيد ميلاد سعيد سيدي كليك نيوز، عيد ميلاد سعيد. كليك نيوز، مبروك عليكم عام ونتمنى لكم بزاف ديال les clics. المناسبة اللي كمل فيها موقع كليك نيوز العام ديالو، كنقولوا له joyeux anniversaire ليه الموقع والمواليه كاملين، كاع الطاقم كنقول لهم برافو عليكم، joyeux anniversaire ليكم كاملين وبالتوفيق ان شاء الله. تاثروا المشهد الاعلامي في المغرب، خدمة جديده، خدمة نقيه، خدمة متوله، خدمة واعرة والعز، والله يوفقكم كاملين. بيبا بيبا. كليك نيوز، سنة سعيدة. أتمنى غير لي دعايات إن شاء الله فولكي على خير، حتى السمية اللي استختار متفولكي. أتمنى غير المزيد القدام إن شاء الله. أتمنى غير ميد اللي كيسي يخدم من الصح لهنا إن شاء الله. نتمنى غير فولكي العقبة إن شاء الله 100 وسكواس إن شاء الله. هاد الدرس اللي اختي سيدي ربي. سنة سعيدة كليك نيوز. غنوا لحبيبي وقدموا له الثاني. كليك نيوز سنة سعيدة بجميع المتمنيات إن شاء الله. كنتمنى لها الازدهار والتقدم، وكنتمنى لها الجريدة الشمالية التطوانية المزيد من النجاح والمزيد من القراء، وكنهنئ القراء ديالها بأنكم اخترتوا هذه الجريدة هذه اللي هي جريدة موثوقة وعندها مصادر صحيحة وعندها أخبار دائما في المستوى. سنة سعيدة بجميع المتمنيات. ميلاد سعيد كليك نيوز والعائلة كاملة، والله يسهل عليكم وقيو النية، قيو النية. سنة سعيدة كليك نيوز، كنتمنى لكم مزيد من التألق والنجاح وبقاو تعملوا التغطية كل شيء. ويلا شكرا بسلامه. كنقول لكليك نيوز سنة حلوة يا جميل، وبالاستمرار وبالنجاح، وتحياتي لكم لجميع الطاقم كليك نيوز. اسمي كمسرحي، كممثل، كمخرج، عاجل الإله، أتمنى لهذا الموقع الإلكتروني كليك نيوز التوفيق والنجاح في المستقبل إن شاء الله. كليك نيوز كنتمنى لها التوفيق والاجتهاد والوصول إن شاء الله، وبالاجتهاد وبهذا الشباب اللي عنده طموح غادا توصل إن شاء الله، والتوفيق لكم لهذه القناة كليك نيوز، التوفيق إن شاء الله. عيد ميلاد سعيد كليك نيوز، قدرت توصل تكمل سنة في ظرف هذه الظروف هذه، وكاين بزاف د المسائل ولكن دائما كنلقاوها في الحدث. وعيد ميلاد سعيد كليك نيوز وشكرا. بمناسبة استكمال السنة الأولى لهذه الإذاعة وسنة كاملة، كنتمنى لكم التوفيق لإذاعة كليك نيوز وكامل التوفيق لكم جميع، وكنشجع المشاهدين أنهم يواكبوا هذه الإذاعة اللي هي مرموقة وعندها الجديد، فكنشكرهم وسنة سعيدة بمناسبة اكتمال السنة ديال هذه الإذاعة. كليك نيوز اليوم كيكمل سنة، جريدة اللي الصراحة كتستحق كل الدعم والتشجيع، بما خصوصا في هذا الميكرو هذا اللي كتشوفوها معايا تبارك مميز، ماشي بحال جميع الميكروات اللي كاينين كاملين. كليك نيوز اللي دائما في الحدث، سواء الرياضي، الثقافي، الفني، جميع زعما les activités كتجيب راه حاضره وبقوة. فتحيه ليلى وتحية لكل المشرفين عليها من طاقم تقني، مذيعين. سنة سعيدة كليك نيوز. موقع كليك نيوز كنتمنى لكم التوفيق وكنشكركم على هذه المجهودات اللي كديروا، لان انتم الان كتقوموا بواحد الدور مهم من اجل التعريف بالابداع وبالثقافه وبالفكر، فبالتوفيق ونتمنى لكم الاستمرارية. تحية لكم ولجميع الاصدقاء والرفاق ديالكم في المؤسسة. كليك نيوز كيكمل العام الاول ديالو، كنتمنى له الاستمرارية ان شاء الله والعقوبة ل1000 سنة ان شاء الله. عيد ميلاد سعيد كليك نيوز وبالتوفيق ان شاء الله والسداد. شكرا للجمهور كذلك ديال كليك نيوز، وكنقول لكم سنة سعيدة تدخل لكم بالصحة، 2023 تدخل لكم بالصحة والسلامة والرزق، وكنقول لكم الله يحفظ بلادنا والله ينصر سيدنا وتبارك الله عليكم.